السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عواشركم مباركة سعيدة على جميع المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب. كل عام إن شاء الله تعيدوا بخير وعلى خير. أنا كاينة في البادية عند الوالدة في تارودانت، مشيت لعندها وحلبت الحليب وهاني تنخض راب الحليب وهاني تنخض اللبن، واخا كاين الصهد الحمد لله. دابا راني تنخض الحليب وانا غادي تنحرك فيه حتى ان شاء الله يتنخض ليا مزيان. درنا في هاد النخاضه ديال البلاستيك، ما بقاتش عندنا ديك الشكوى اللي عاد بكري، ما بقاتش. المهم هنا غتنخض دابا علي نسالي النخيط. شتي راه بدات الزبدة ما شاء الله تتجمع. صافي هنايا ان شاء الله فاش نخطو هنا، فاش نخطو راني غادي نخويه في هذا البانيو باش نجمع الزبدة فيه. بارك الله اللبن نديروه في الثلاجة تيجي بارد في هذا الصيف ما شاء الله. دابا غادي نجمع فيه الزبدة من الزبدة ان شاء الله. بقات شاده عليا هذيك، غادي نمشي هكا حتى نكمل ان شاء الله. هنايا الزبدة ديالي ها هي واجدة، جمعتها ما شاء الله. ها هي الكمية اللي خرجت ليا. عندي هنا 5 لتر ديال اللبن وخرجت ليا هاد الكمية ديال الزبدة. الحمد لله على النعمة ديالو. ايوا هذا هو الفيديو اللي سعيت معكم اليوم، ما راه قصير ماشي طويل. ما تنساونيش بالتعاليق، واللي ما مشارك معايا يدخل يشارك معايا، مرحبا بكم عندي، وشكرا لكم حتى الفيديو المقبل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.